حبايب قلب عاملين يا رب تكونوا بخير. انا الراجل اللي جاي دوت قلت لازم اعمل في مقلب. الراجل ده وش كاميرا يا جدعان، وش كاميرا. ثانية واحدة نشوف ايه اللي يحصل. بقول لك يا حاج، عامل ايه يا غالي؟ مؤاخذة يا باشا. مؤاخذة يا باشا، عامل ايه؟ الحمد لله تمام. حبيبي. بقول لحضرتك دقيقة واحدة بس من وقتك، فاضي؟ يعني حضرتك عاوز ايه يعني بس؟ اقول لك دقيقة واحدة. اتفضل ماشي. مش تعالى لو سمحت. بص يا غالي، الخشبة دي عليها عفريت. مش بتقل على عفريت ليه يعني على عفريت؟ واحد صاحبي من شوية قعد يهزر ويقول لي على عفريت ومش عارف ايه، ما صدقتوش زيك كده، وقعدت اقول له ازاي يعني مش ازاي. المهم وقف كده اهو. مش انا الكلام ده ما مش صحيح افتكرش. الكلام اللي انت قلته لي مش ده. صحيح، انا شفت لا بقى طبعا. وقف يا حاج كده اهو، ووطى كده اهو، ببص لقيت حاجه خطف شدته من ناحيه، انا خايف، انا عمال الف حواليها مش شايف حاجه، بس هو دخل كده ازاي، خايف. ايه ده؟ لهوي، يعني لغايه دلوقتي لسه ما جاش صاحبك دوت اختفى. حسيت ان حاجه خطفت ايدي. مش مقتنع بالكلام اللي انت بتقوله ده، حاسس ان انت بتهزر معايا يعني، انا مش فاضي للهزار ده الصراحه. انا بهزر معاك يا حاج، وانا مش عارف انت يعني بتقول انا كلام غريب. اوقفك واعطلك عن مشاغلك وعن ان انت مروح جاي من الشغل. وفي ناس فاضيه ممكن تكون شارب حاجه برضه ومش لاقي حاجه تعملها وعمال تعطل في شرب حاجه يا عم، انا اخر كوبايه شاي بتدوخني. بص يا حاج، الخشبه دي عليها عفريت وممكن تجيب منها كنز. يا سلام. اما كنت انت جيب الكنز بقى، انت مستنيني انا عشان تجيب كده انت الكنز؟ جبت الخلاصه، جبت الخلاصه. ازاي بقى يعني؟ ادخل اجيبه واوريهولك. هترجع لي تاني؟ ما صاحبك ما رجعش. لو ما رجعتش بقى ايه؟ حلال عليا الكنز، حلال حلال عليك عليا الكنز. الخشبه. خد الخشبه، خدها بقى، خدها. يا عم مش عايز خشبات ولا عايز بتاع، مش عايز هزار يعني. وريني كده، طب اللي انت هتعمله كده وريني الكنز ده شكله عامل ازاي. في حاجه اسمها ايه؟ جورست كبنيهاها. اجنبي ده؟ لا لا، مش اجنبي. دي اسمها ايه؟ التعويذه اللي رفت يو بي او اللي بيحضر الكنز. يس. تيجي نجرب. تعالى كده وريني كده. بص يا حاج، عمل كده جورست كبنيهاها، جورست كبنيهاها. حبيبي يا عم مصطفى، انا كنت بهزر معاك يا غالي. بهزر نذيع. اتفضل زياد. اهم حاجه انت زعلان؟ لا ابدا. نذيع يا باشا، تفرح الناس. زياد. حبيبي يا عم كل سنة وانتم طيبين. طيب يا حبيبي.